السلام عليكم، صباح الخير بنات، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. مرحبا بكم في قناتي نسمة هبه. اليوم جيتكم فيديو جديدة، وقبل ما نبداوها حبيت نشكر المشتركات اللي انضموا ليا في القناة تاعي جدد، نقول لهم مرحبا بكم، ان شاء الله تستفادوا معايا ونستفاد معكم باذن الله. donc نبداو الفيديو على بركة الله. كما شفتوا البنات، درت لكم بالنعناع اللي درت la dernière fois، وريت لكم كيفاش يبس وكيفاش رحيتو، كيفاش خرج vert ما شاء الله. donc اللي ما عندهاش ولا هذا هو وقته، ديرو وتخليه عندها، sûrement راح تحقو. وهنايا البنات رحت ندير شوية كما نقولوا حاجات في الكوزينة، شوية nettoyage في الكوزينة. اليامات اللي فاتوا ضرب شوية vent de sable وخليت الطاقة تاع الكوزينة مفتوحة، donc بزاف هذوك البلارات كاع توسخوا لي، وعن بالكم des fois يكون كاين شوية سبك وكلش. donc خلاص لي الخلطة هذه تاع ال cristaux، donc عاودت رحت نخدمها. كما راكم تشوفوا خلطه سهلة، 3 مغارف تاع ال cristaux ونص كاس خل و3 ولا 4 مغارف تاع الايزيس، de préférence تكون qualité تاعو مليحة باش يرون لكم، وديروا 3 كيسان ماء ولا 4. انا généralement ندير 3 كيسان ماء، نحبو يجي كما نقولوا شوية concentré، و des fois ندير 4، donc كل مرة كيف. هاد المرة درت 3 وشوية، هذا ما كان. وهنايا البنات c'est normal كي ديروا الماء سخون راح يذوب هذاك ال cristaux، نقول لكم روعه روعه، يعني ينحي عليكم الغبينه. انا استغنيت على كاع les produits هذوك تاع Force Express و Aigle et tout، كنت نصرف عليهم comme pas possible، نشريهم بزاف. donc هذه مليح، ما يحرقليش يديا ما والو، ينقي bien bien bien. donc راني تاكل عليه بزاف. donc جبت انايا porte-épices تاعي هذه، كانوا شوية مسبكين، donc ضربت لهم مسحه bien بهذاك ال produit وعاودت لهم كما نقولوا شللت هذاك ال torchon وعاودت مسحتهم هكذايا بميها. وكنت شاريه les étiquettes، كنت شريتهم قبل رمضان، بصح صدقوني ما لقيتش الوقت كاع باش نديرهم، donc درتهم. في الحقيقة جاو بزاف شابين. انا علاش كنت خايفة البنات؟ parce que خفت بيكونوا les étiquettes من هذاك النوع اللي كيلصقوا في البلاره ويعاودوا يتنحاو، يخليو هذاك كما نقولوا هذاك la trace تاع السكوتش وكلش، هذيك ما نحبهاش. donc كي سييت درت وحده عاود نحيتهم يتنحاو normal، donc درتهم. كاين les épices اللي كي تشوفهم بعينك تعقلهم، كما في الكحل الابيض et tout، mais كيما الكروية، الكمون، donc toujours لازم حتى نشمهم. قلت لا لا، نديرهم هكذايا يسهلوا عليا ويجوا شابين تانيك، ونهار نكره منهم نحيهم، وهذا ما كان. كما راكم تشوفوا راني كما نقولوا درت عليهم كامل، كما نقولوا الرمل هذاك التراب ما خلالي والو، malgré البلاصة اللي ساكنة فيها جاية يعني مغلوقه ماهيش مفتوحة، تسمى كي نهار يضرب vent de sable ولا ما ننظرش بزاف هكاك ودخل الغبار بزاف بزاف. donc سنيت العشية مور الفطور كي تكالمات الحالة ورقدوا كامل ورحت لتهيت، كما نقولوا هذا شغل زايد، هذا شغل زايد اللي يندار كي دراري يرقدوا، هذا ما كان. راكم معايا؟ شوفوا دوك البلارات الصغار البنات، وحده درت فيها النعناع المرحي كما راكم تشوفوا، عندي ثلاثة هذوك roses، وحده نعناع مرحي وحده زعتره والاخر درت فيه الزعتر، جاو هايلين ما شاء الله، هذا ما كان. donc يا البنات على بالي la vidéo راني مزربتها هكذا باش ما يجيكمش la vidéo بزاف ثقيلة، parce que هذو الحوايج يطولوا، كنت تبعتها راح تفوت نص ساعة وانا ما نحبش الفيديو يجي vraiment ثقيل، donc زربتها. رانا نقصرو en même temps، راكم تشوفوا في la journée تاعي راح يكون ان شاء الله محتوى متنوع باذن الله. راني نسيي ما نطولش، mais toujours كما نقولوا نحب نمد فيديو تكون متنوعة، تكون فيها وصفات، تكون فيها des fois خرجات، c'est pour ça راني نطول. يعني كون جيت نحب liquider ولا راني ندير vidéo vraiment chaque jour، mais باذن الله منا الفوق راح نسيي نكون plus sérieuse ان شاء الله. راح ندير les vidéos chaque 3 jours، chaque 2 jours، نسيي ما نطولش بزاف عليكم باذن الله. C'est vrai كما نقولوا nombre d'abonnés ماهوش بزاف، mais هكذا malgré كما نقولوا هكذا des abonnés قلال، mais انني فرحانة بهم، فرحانة بهم، وعلى بالي بلي la chaîne من الفوق ان شاء الله باذن الله تتطور، parce que الخدمة اللي راني نديرها و les vidéos اللي نديرهم راني نحرص على la qualité، راني نحرص على المحتوى، وكما نقول لك كلشي يجي بشوية باذن الله. هذا ما كان. وكما كنتو تشوفوا الكارثه، كنت نمسح في هذوك البلارات عزيزه ليا بزاف، هذوك في ال blanc تكسر لي الغطا تاعها. معليش نكسر فيه الشر. Donc ما حبيتش نرميه parce que نقسم على زوج برك. جبت super glue ولصقتها، ياك لصقته ماشي باينة كامل، خير نرميه. وهنا كما راكم تشوفوا راني نرجع في هذاك porte-épices، راني نزقم فيها، عاود رجعتها. شوف كيف خرجوا هايلين وبالطباعه وشابين bien. هذه هي مرة على مرة واحد يبدل عن بالكم، malgré كما نقولوا راهم غير des étiquettes ماشي حاجة كبيره، بصح صدقوني يعطوكم واحد الشعور هكذايا تاع هكذا. انا بزاف حاجات نحب نبدلهم في الدار، ال moral تاعي يطلع انا هكذايا، هذا ما كان. Donc ثاني عندي هادو البلارات شحال شابين، هادو ما شريتهم تاني جدد، شريت ثلاثة صغار وواحد bon ماشي صغار parce que كان صغيرة وال moyenne والكبيره، هادو ما ثلاثة moyennes والاخرى كبيره. كنت دايرة فيهم المكسرات، اللوز وجوز، والاخرى دايرة فيها شوية بندق وشوية كاوكاو. وعلى بالكم هنايا في بسكره في السخانه حاجة ما لازم تقعد برا، على بالي بلي يسوسولي ولا. Donc المكسرات هادو كاع درتهم في الفريجيده، وهادوما درت في وحده فيها قهوة والاخرى درت فيها السكر والاخرى درت فيها لاتاي. هنايا كنت مازال ما شريتش لاتاي، mais دوكا راني شريته ودرت فيها لاتاي تاني. هنا كنتم تشوفوا درت النعناع ودرت الاخر اسمه الزعتر وزعيتره، جاو شابين. وهادوما اللي فوقا في ال blanc هبطتهم وغسلتهم bien بالطبع. الكبار فارغين ما درت فيهم والو، والاخرين دوك تشوفوا واش درت فيهم. درت فيهم les tisanes. كل مرة نبدل، كل مرة نبدل، كل مرة ندير حاجة جديده. وهذه هي. C'est vrai كما نقولوا راني في دار الكرا، هذه ماهيش داري، بصح البنات انا jamais قلت الهضرة هذه، الكلمة هذه jamais طاحت على لساني. ما فهمتش، كاين ناس بزاف. Bon نفتحوا قوسين في الموضوع هذا، ماذا بيا نهضر فيه، ça fait bien longtemps حابة نهضر فيه. كاين بزاف ناس اللي ناب عليهم ربي ما على بالهمش بلي دار الكرا اللي راكي ساكنة فيها وحدك راهي رزق من عند ربي. ما على بالهاش بلي الناس راهم يعانيو، راهم ساكنين مع اهل الزوج في الضيق، يعني في un appartement راهم دايين chambre. كاين ناس بزاف اللي ما يتفاهموش مع ناس دارهم، كما نقولوا des fois الخاوه في الدار وما يتفاهموش، يصراو des malentendus، يصراو des problèmes. وعلى بالها بلي كاين ناس يسوفري، وهي يعني ربي ناب عليها وقدرت تكري وراهي عايشه وحدها. Mais الكلمة هذيك تاع دار الكرا، دار الكرا ماشي داري، دار الكرا، toujours تعاود فيها، ما فهمتش علاه. انا الهضرة هذه jamais قلتها. انا ملي سكنت، donc هذه deuxième، داري deuxième. الاولى سكنت في دار قبل هذه، سكنت فيها عام، وهذه داري deuxième. ما نقولش كاع دار الكرا، نقول داري وفرحانه بها، و toujours نسيي نزقم فيها و toujours نسيي نقيها اكثر toujours على بالكم. Parce que bon دقيقة سمحوا لي قبل ما نكملوا ال sujet. هذه البنات عندي حاشاكم تواليت ما نسحقهاش، ما نستعملهاش، parce que كاين deux toilettes في الدار هذه، وحده ماشي مسحقتها. شوفوا واش درت فيها les étagères. هنا اللي دايرة stock تاع les produits هنايا اللي مازال ما استعملتهمش. وهنا كما راكم تشوفوا ال papier، دواء تاع القرلو، les Sanibon، الاخر اسمه الفليت، كلش، الدواء هذاك تاع الغبره، ال produit تاع الغبره، كلش نحطو هنايا البنات ونغلقها بالمفتاح. بنتي ما نخلي قدامها حتى حاجة ابدا، ما ريسكيش كامل. Donc هنايا البنات la recette تاع نروحو لبرك قبل ما نكمل معكم sujet، نروحو la recette تاع الكارانطيطه. هذه هي. Donc الكارانطيطه دير فيها كاس تاع، سمحوا لي، نديرو فيها كاس تاع الكارانطيطه ونديرو فيها normalement 3 كيسان تاع الماء، normalement باذن الله 3 كيسان تاع الماء، d'accord. ونديرو فيها الملح ونديرو فيها مغرفه صغيرة تاع الكمون ونديروها على نار قليله ونقعدو نخلطو حتى تولي une crème، d'accord، حتى تولي une crème. ومن بعد نكمل معكم الوصفة هذه. كنقول لك احسن تاع المحلات، كي تولي تسيها والله ما تولي تشربها من برا. L'essentiel تبعوا معايا ومن بعد نكمل لكم la recette واش كاين فيها من بعد موراها. L'essentiel بنات قلت لكم انا داري هنايا jamais قلت بلي دار كرا، au contraire فرحانة بها، نضل نقي فيها. C'est vrai نقول لكم حاجات بزاف ما نقدرش نبدلهم، كيما في الكوزينة ما نقدرش ندير رخامه في ال potager، كاين حاجات اللي ما نقدرش نديرهم parce que كيما نقولوا صح دار الناس، mais ما نقعدش نجبدها، ما نقعدش نقول toujours دار الناس، فهمتوني؟ نفرح بها، نعيش الوقت اللي راني عاشاتو ونعيش الايامات اللي راني عايشتهم. ربي ما تدريوش est-ce que راح يكتب لكم من الفوق راح تسكنوا في داركم، لا لا، بالك العمر هذا هو، بالك راح ربي يكتب لنا غير المعيشة في دار الكرا. علاه الايامات تما اللي راني عايشتهم في حياتي نعيشهم في القنطه؟ ما نعيشهمش في القنطه، نعيشهم bien ونعيشهم فرحانة ونقول داري ونزقمها ونعرض الناس فيها ونفرح فيها ونصور فيها وكلش. والدار الاخرى. تجي باذن الله. شكون اللي حب باباك كبر وما جاتوش دار؟ اللي بنا بنا، واللي دار social دار social، واللي دار dossier دار dossier، واللي خرجت له ورثه خرجت له ورثه. كل واحد منين رزقه ربي، وكل واحد كيفاش سكن. يا لو كان مور 60 سنة، d'accord. كل الدنيا مكاتيب، الدنيا مكاتيب. وهذه هي كما نقول لكم، جميع وحده راهي كاريه فرحي، زكمي دارك، ما تقعديش تعاودي الهضرة هذه اللي تقمطي في روحك وتقمطي في راجلك وتقعدي تشوفي اللي كبر عليك والناس عندهم والناس كسبوا. الحمد لله راكم خير من الناس. كي تسيو المعيشة مع ناس واحد اخرين وما تكوني عندك حق لا طيبي، ما عندك حق لا تغسلي كيما تحبي، ما عندك الحق ديري حتى حاجة، تماك تحسوا vraiment بالنعمة اللي راكم فيها. d'accord، هذه هي. وربي هو الرزاق وربي هو اللي يعطي، وكما نقول لك اللي طال غيرك يعطيك انت تاني. وهذه هي. وهنايا البنات كما كتشوفوا بعد ما تقالت هذيك الكانطه تاع كمشتو، زدناها نص كاس حليب ونص كاس زيت، وخلطوا غير بشوية حتى تدخلوها bien، وزوج حبات بيض، وطيبوها 10 minutes برك، تخرج لكم حاجة واحدة اخرى. كنقول لكم فن كبير. هذه هي. وهنا البنات تاني شرينا la fraise، شرينا bon شرينا واحد الكيلو، كيلو زيادة، mais انا وزوج ما ناكلوهاش، تاكلها غير بنتي صغيرة و c'est normal ما حاش تاكل هي كيلو. donc نخير لها الحبات الشابين اللي تاكلهم في هذاك la journée، parce que شتو la fraise كي تقعد نهار موراها تطلق روحها. حنا نخيروا لها الحبات الشابين اللي تاكلهم في هذاك النهار، والباقي حبيت نديرو معجون. شوفوا كيفاش غسلتها bien، نحيت لها دوك les tiges تاعها وصفيتها. d'accord، هذه هي كما نقولوا كي ديروا كيلو fraise ديروا 750 سكر، يعني هذه هي القياس. شغل نحيو الربع تاع la quantité هذيك، واللي يحبها ناقصه سكر اكثر يزيد ينقص اكثر، c'est des goûts. هذه هي. donc تخلطوا هذه la fraise مع السكر وتخليوها à peu près واحد الساعة حتى تطلق الماء تاعها، من بعد طيبوها على نار قليله. donc كي تبدا تغلى هذاك la fraise، à chaque fois راهي تغلي نتوما راكم تنحيو في الرغوه هذيك هي اللي تفسد، هذيك هي اللي تفسد المعجون. تقعدوا تنحيو في هذيك الرغوه وهي على نار قليله حتى تلقاو ال sirop تاعها بدا يتقال. d'accord، وبعد طفيولها خليها تبرد ودوها في بلارات، وانتبهوا bien كيفاش تاكلوها، لازم الغرفة تكون نقية، ما لازمش تكون مشمخه. وبصحتكم. بزاف bien، بزاف هايل المعجون تاع la fraise، انا نحبه بزاف هو والمعجون تاع النجاص، نموت عليهم. سيوها وارجعوا لي خبر، خير مني مشريه. هذا ما كان. وهذا هي ما يا البنات ce qui concerne دار الكرا. هذه هي. احمدوا ربي اللي عندكم مدخول، احمدوا ربي اللي رجالكم سكنوكم وحدكم، احمدوا ربي اللي ربي قدركم انكم تقدروا تربيو وليداتكم في بيئة اللي انتي حبتها، راح تربيهم تربيه اللي انتي حبتها، راح توكليهم ماكله انتي حبتها. كما نقولوا عندك كليتي، ما عندكش ما كليتيش، واحد ما طلع عليك، واحد ما شافك. كما نقول لك même امور نهار تتزير راكي مستورة، ماكش مفضوحه مع امه لا اله الا الله. فهمتوني؟ يعني احمدوا ربي. وجميع مرأة ولا جميع طفلة راكي ساكنة مع أهل الزوج ولا كتعرضي لضغوطات ولا ما راكيش فرحانة، parce que كاين بزاف اللي فرحانين وناسهم ملاح، جميع وحدة راهي مغبونة، جميع وحدة راهي تعبانة، ونقول لك ان شاء الله ربي يفرج عليك، وصبر صبر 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 الا ما تفرج باذن الله. هذه هي كانت la vidéo تاعنا. تهلاو في روحكم، تهلاو في اللي تحبوهم، ما تنسونيش ب j'aime، commentaire و abonner على chaîne. جديد راهو جاي باذن الله وبقوة. بسلامه، الى الملتقى ان شاء الله.